La finale ديالنا j'avais un pressentiment باللي نديوها هكذا. علاش؟ CRB ولا صارت لهم كيما l'USMA زمان، شهر حنا نديفيلي ومن بعد نخسروا. اليوم l'USMA انا ما عقلتهاش، على بالي équipe واحدة اخرى، على بالي بدلوا 11 joueurs الاخرين كانوا كاع absents، ولا but نحنا بينالتي ونحنا ال but هذاك ما نكولي c'est pas un problème. المهم ربحنا ودوك وين نلحقوا finale كيما قلتها من قبل، mais نلحقوا finale نديوها. و joyeux anniversaire l'USMA. وجو وحاجه نطلبوا الرحمة لخوتنا يتوفاو في الستاد تاع 5 juillet، غنلعبوا موديا مع ماكرا، ربي يرحمهم ويرزقهم اليوم الصبر. وال CRB بركاونا شباب الزوج، بدلوا numéro، بدلوا numéro، راكم zéro هكذا، هاد العام راكم zéro. النهائي اللي شباب تاع première coupe d'Algérie، بعد ما خسرنا 7-5 consécutifs وزدنا خسرنا زوج، ومن بعد كي ربحنا الاولى وجات جاية حبه بحبه مع la coupe d'Algérie درت هكذا، كي نخسروا وحده خلاص. وان شاء الله نديو Champions League ولا la CAF، المهم نعرضوا لهيك ان شاء الله. يا CRB خبزتنا.